السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى أكلنا لذيذ كده وسهل وبسيط كده وسريع واقتصادي. يعني هو مش اقتصادي قوي بقى نص نص زي ما انتوا شايفين كده. انا كنت عندي ارنب في الفريزر كده، طلعته وسلقته وعملته ايه، بشوربة كده، وكان طعمها جنان. قلت اعمل جنبه بقى صينية بطاطس وشوية ملوخية طالما فيه شوربة ارانب وحبة رز زي ما انتوا شايفين. اول مره اعمل الرز بلسان العصفور كده، وبصراحه كان اختيار هايل ان انا اعمله، وكان طعمه جميل جدا جدا، وان شاء الله مش هبطل اعمله على طول. خلصت الرز زي ما انتوا شايفين، ودخلت بقى عملت شويه ملوخيه ناشفين كده لان ما كانش عندي الخضره، والفلاحي الملوخيه الفلاحي الخضره بقى لسه ما طلعتش. بما ان في شوربه ارانب، قلت ما اعمل شويه ملوخيه كده زي ما انتوا شايفين. الملوخيه ديت ناشفه، احنا اللي بنعملها عندنا في البيت، ما بنشتريهاش من بره. يعني نظافه وريحه بقى، تاكلي بقى ايه منها وانت مغمضه. ما علينا. عملتها كده على الشوربه، وعندي فص توم بقى فريش كده جبته ودقيته في الهون وحطيته كده على معلقه سمنه، ويا دوبك بس قرب يستوي كده، رحت نازله بمعلقه كزبره وشوحته كده علشان الكزبره ايه تستوي فيه، بتديله طعم هايل جدا جدا. ناس كتير بتحط الكزبره والثوم يا دوبك لسه ايه مستوي. لا، جربي كده تحطيه وهو لسه ني، وسوي الكزبره مع التومه كده وشوفي بقى الطعم والايه والجمال. اللهم صل على النبي. لو وصلتوا معايا لغايه هنا كده، يا ريت تحطوا لي لايك لو الفيديو عجبكم، وتعملوا لي اشتراك في القناة لو ما اشتركتوش، وان شاء الله الفيديو يعجبكم والمحتوى يعجبكم بإذن الله. خلصت الملوخية وكانت البطاطس في الفرن، قلت بقى ايه، احمر بقى كده على ما الرز يتشمع. الارنب بتاعنا هوت الجميل اللذيذ، كان طعمه خطير جدا جدا. معلقه سمنه ومعلقه زيت، وتحطيهم بقى مع بعض كده في التحمير. لو بتحمري اي حاجه، اي بروتين او اي لحوم بتحمريها، جربي تحطي زيت وسمنه مع بعض، بيديها تست عالي جدا جدا ولون خرافه وجميل. خلصنا هنا بقى كده تقريبا. كنت بوريكم بقى الرز هنا زي ما انتم شايفين، كان جميل جدا جدا وطعمه خطير. غرفنا وقعدنا كلنا كده. لازم يدخل شوفني دخلت العمالقة. كان عندي حتة فرخة مشوية، وغرفنا البطاطس بتاعتنا، والغدا كان تحفة تحفة تحفة. ولو الفيديو عجبكم، اتمنى تحطوا لي لايك، وبالهنا والشفا لكل اللي كل.